من أشد المعذبين عند الله الكافر بالإحسان. هذا اللي تتعب عليه وتسوي له زين وبعدين قولته هن يجي عض الإيد اللي تنمد إليه. مرحبا بنات، شلونكم؟ يا رب الكل بخير. عيد سعيد وكل عام وانتم بخير، ينعاد عليكم بالصحة والسلامة. أعرف اختفيت هواية وهذا الشي خارج عن إرادتي، إن شاء الله راجعة وياكم بفيديوهات مفيدة وجديدة. وأحب أشكر كل اللي سألوا عني، خصوصا براء جالاكسي، هذه البنوتة ما وقفت سؤالها عني، أحب أشكرك هواية. نبدأ هسه بالمشتريات. حبيت أشوفكم بالبداية هذا الجنس، طبعا كلش رخيص والخامة مالته تجنن بنات، اشتريته ولبسته هواية، استفاديت من عنده كلش هواية. هذا هو موديله، مجرد بي ورد، هذا الورد طبعا مو طبعه بنات ولا تطريز، هو مثل الدانتيل ومخيط عليه، كلش مفيد، انغسل هواية، لبسته هواية، كلش استفاديت من عنده، يعني انصحكم بيه، وسعره كلش بسيط. اذا تلقون هيك نوع من الجينزات هذا سعره بس 4000، فأنصحكم بهيجي نوع من الجنزات، كلش عملي ويفيد هواية بالدوامات، خصوصا أصحاب الدوامات بشكل يومي. نجي على المشتريات المتنوعة. اشتريت هذه مثل ما تشوفون الكاسات، يكون بلاستيك وشفافة، هذا هو شكلهم، حلوات مفيدات، ممكن تستخدموها للأطفال، ممكن للكرزات. عددهم 5 وكلهم سعرهم بس ب1000. وأيضا من المشتريات اللي اشتريتها هذه مجرد للتزيين أو اللي يحبون يسوون أعمال يدوية راح يستفادون من عندها، اللي هو الأشياء المصنوعة عبارة عن صدف، كل أنواع الصدف يكون هيك أشكالهم، أشكال تجي متنوعة بهذه العلبة، وهمات سعرهم ب1000 بس. أعرف تحبون هذه الفقرة من المشتريات، مشتريات حاجة ب1000. طبعا الفترة اللي فاتت اشتريت هواي شغلات، بعض الأشياء صورتها وأغلب الأشياء صدقوني ما صورتها، كنت مشغولة هواية فما قدرت أصور. هذه بنات همين تقدرون تستخدموها للكرزات، يكون يجي طبعا بها لونين فضي وذهبي، أنا أخذت هذا اللون الفضي حتى ممكن تستفادون من عندها مثل رمضان، أي مناسبة، أو بشكل عام للكرزات، وسعرها هم 3 سعرهم ب1000. هم من أشياء المطبخ اللي اشتريتها هواي استفاديت من عندها، هذه الجفوف اللي تكون شفافة بنات، مو شرط تستخدموها بغسل المواعين، يعني نعرف غسل المواعين نستخدم الجفوف الثانية اللي تكون شوية ثقيلة، أما هذه الخفيفة مثلا أشياء اللي تطبع بالإيد هواية راح تستفادون من عندها. إذا مثلا دثر من شونذر أو أشياء تعرفون هاي الأشياء اللي تطبع مفيدة كلش. أخذتهم هذه الخفاقة للقهوة اللي تسوي القهوة كريمية أو للكابتشينو، هذه همين سعرها ب1000، مجرد تخليلها باتري، وهم استخدمتها وكلش مفيدة. هذا العطر بنات إذا تلقون من عنده، عطر خفيف ما يثبت بصراحة، يعني مو من العطور الثابتة، بس كعطر عطره كلش حلو، وهم سعر هذه العلبة ب1000 بس. الأشياء اللي اشتريتها هذه باقات الورد، طبعا ما بقيتها، أنا قطعتها وسويت بيهم تنسيقات، يمكن أصور لكم فيديو بهالخصوص. هذه الباقة أعتقد سعرها ب500 الوحدة بيهم أو ب1000، يعني بالضبط ما أتذكر، بس أتوقع لو 500 لو 1000. أخذت هذه اللونين، وهم هذا الشريط أخذته، هذا الشريط الواحد هم أعتقد سعره ب1000، يجي بألوان هواي، بس أنا عندي تنسيق ببالي سويته، يمكن أصور لكم فيديو عنه وشنو استفاديت من هذه باقات الورد أو هذا شريط الورود بألوان هواي. مثل ما ذكرت أنا اشتريت أحمر واشتريت أبيض، طبعا ما مصورة اللون الأبيض، بس صورت لكم هذه الشريطين من اللون الأحمر، كل وحدة سعرها ب1000. هم اشتريت هذا صبغ الأظافر أو المانيكير، هو مو أسود بنات، يجي لونه على رصاصي، هم كلش حلو، هذا سعره ب500 ويكون أصلي، وجربته هواية وكلش ثابت وحلو. أيضا من الأشياء اللي اشتريتها بنات هو الإكسسوارات، هذه الإكسسوارات هذا سعره ب1000، هذا هو شكله مثل ما تشوفوه، حلو، من الأشياء التراثية تقدرين تلبسينها برمضان أو بهيك مناسبات تراثية كلش، أو اللي يميلون لهذا الذهب القديم هذا كلش راح يحبوه. هنا هذا شكل البجعة، قلادة بشكل البجعة، همين سعرها ب1000. أيضا من الأشياء اللي اشتريتها من الإكسسوارات هو هذا اللي هو المعضد، همين سعره 1000. اشوفكم شكله. طبعا تسألوني من تشترين، هواي تجي لي اسئلة من تشترين المشتريات. طبعا المشتريات مو من مكان واحد، من اماكن متفرقة بنات، فما اقدر اذكر لك اسم محل واترك الثاني، اماكن مختلفة. همين اخذت من هذه المحابس الفضية، يجي هذا شكله اللي هو النجمة مثل ما تشوفين، هذا سعره 1000. وهذا النوع الثاني اللي هو شكله X. واكو طبعا بنات من عنده ذهبي وفضي، بس انا حبيت اخذ هذا اللون الفضي. هذا هو شكلهم وسعرهم ب1000 بنات. وبنات همين اخذت لوحة، طبعا اللوحة شكلها حزينة، هسه اشوفكم اياها. هذا هو شكلها، بس ما اعرف ليش حبيتها. هذه اللوحة همين سعرها ب1000. هذا هو شكلها، طبعا تجي بيها هواي اشكال، بس حبيت هذا الشكل. واخر شي حبيت اشوفكم اياه هذه الدواسات اللي تستخدم للمطبخ، تجي قطعة كبيرة وياها قطعة اصغر. هذه القطعة الكبيرة مثل ما تشوفين هذا شكلها على الارضية، وراح اشوفكم القطعة الثانية. هو اكثر اشكالها توحي انه تستخدم للمطبخ، طبعا كلش عملية، غسلتهم هواية، كل اسبوع تقريبا اغسلهم مرة او مرتين. الالوان ثابتة ونوعيتهم كلش حلوة، سعرهم 4000 بس. يمكن الفيديو قصير بس اوعدكم ان شاء الله بفيديوهات اطول وحتستفادون اكثر. كل اللي اتمناه منكم تشتركون بالقناة وتخلون like الفيديو، تسووا لي واهس حتى انشر لكم فيديوهات اكثر. اشوفكم مرة ثانية و bye bye.